سلام، سلام عليكم. اليوم حبيت ندير هذا الفيديو للنساء اللي قاعدين في البيت، النساء اللي مصروف، اللي خدامات في ال ménage، اللي خدامات في l'école ات، اللي قالوا لهم قلعوا الخمارات، اللي كاين بزاف بنات قالوا لي ما نقدروش نديروا الفولاغ في المدارس ولا في بزاف. المهم راه حنا في اوروبا، وطبعا رانا في بلاد اوروبيه، ماكش راح ديري الخمار. لا حبيتي تخدمي من دارك، حتى واحد ما يحاسبك، حتى واحد ما يقول لك ديري تقلعي فولار تاعك ولا تقلعي حجابك. بغيتي تخدمي حرة نفسك من بيتك، دخلي اللي دخلتيه، حتى واحد ما يحاسبك. اليوم جبت لكم خدمة ما شاء الله على أرض الواقع، خدمتنا في التسويق الشبكي، خدمتنا التسويق الشبكي ال MLM او التسويق الشبكي وال MLM. اللي حابة تخدم معانا راح نشرح لك خدمتنا وان شاء الله تعجبك، واللي عجبتها خدمتنا تقدر ت contacter ني ونزيد نشرح لها في الخاص اكثر. المهم احنا خدامين في شركة اوروبية ما شاء الله للماركات العالميه. الشركة تاعنا تشري الماركات العالميه، لكن ما تشريش l'emballage، ما تشريش la marque، فقط تشري ال produit. راكم تشوفوا هنايا هذه هي la valise اللي نخدموا بها، هذه هي la valise، هذه هي راس المال، هذا هو راس المال 120 اورو. 120 اورو رانا نحطوها في ال marché، رانا نحطوها في اكسيون، رانا نحطوها partout. المهم رانا نشرو غير n'importe quoi نحطو فيها 120 اورو. اللي حبت تخدم، اللي حبت ت naviguer على روحها، ديري كي شغل شريتيها قرعه بارفان ولا شريتيها روبا ولا سروال ولا je sais pas quoi، وبداي الخدمه، قولي بسم الله واتكلي على ربي. انا معظم البنات اللي يدخلوا معايا نقول لهم صلوا صلاة الاستخارة باش تبداو تخدموا. المهم البنات احنا نخدموا مع شركة اوروبية للمنتوج les produits cosmétiques، العطور. عندنا كذلك شوفوا هنا عندنا العطور، المنتوج الاساسي تاع الشركة هو العطور، الماركات العالميه. عندنا les produits cosmétiques، عندنا les produits ménage، عندنا نظارات، ماركات تاع نظارات، وعندنا زيوت طبيعيه، عندنا l'acier inox، عندنا ال plaqué or والفضه، وعندنا les produits complémentaires، وعندنا المكياج. المهم هذو هما المنتوجات اللي راكم تشوفوا فيهم، هذو les commandes تاع الناس ما شاء الله. المهم فقط عرضي سلعتك و les produits هما يبيعوا نفسهم. les produits تاعنا efficaces 100% ما شاء الله، متستين من طرف اطباء اوروبا، يعني ما تخافي حتى حاجه. الشركة تاعنا في اوروبا، ما تخافي حتى حاجه، ما يقول لك لا شركة رومانية لا سويديه، لا، الشركة على ارض الواقع. عندنا فيديوهات تستينا الشركه، شفنا الشركه، visité ناها، وراكم تشوفوا المنتوجات راهم قدامكم. هذو les produits anti-taches، pardon، اللي عندهم les taches، اللي عندهم l'acné، اللي عندهم هام les cadeaux تاع الناس. راكم تشوفوا les commandes، عندنا اللوغو تاعنا تاع الشركه، كلشي راه قدامكم ما شاء الله. هذو les produits تاع الناس ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زيد وبارك، وان شاء الله ربي يرزقنا حلالا طيبا. البنات، سيدات، كنتي خدامه ما كنتيش خدامه، حبيتي تخدمي، حبيتي تزيدي تعاوني نفسك من دارك، ما كان حتى واحد، وانتي راقده وانتي قاعده، بغيتي تخدمي من الدار، حتى واحد ما يحاسبك، لا كي مريضه ولا كي عيانه ولا كي نوضي خدمي ولا يقول لك نوضي خدمي على الوقت. هنا تخدمي كيما تبغي من دارك وتكسبي رزقك ما شاء الله. راكم تشوفوا غير في يومين درت les commandes ما شاء الله، اللهم زيد وبارك، اللهم اجعله حلالا طيبه. ما شاء الله رزقنا حلال، نخدموا من دارنا، ما كان حتى واحد يحاسبنا. les produits efficaces، هذه par exemple هذه ال aloe vera، هذه dentifrice aloe vera، هذه تبيض الاسنان. اللي عندهم problème، عندهم اصفرار في الاسنان ولا، عندنا هذه، عندنا هذا ال masque aloe vera للشعر فيه l'effet تاع الكيراتين. عندنا les parfums على هذا الشكل يجو 100 مليلتر، هذه يبيعوها ب 30 اورو. شكون ما تبغيش la marque ب 30 اورو؟ L'Interdit Givenchy ب 30 اورو، Scandal ب 30 اورو، Baccarat Rouge ب 30 اورو، ب 50 اورو. المهم عندنا ال dentifrice، شوفوا brosses à dents، هذو تشريه من عند ال pharmacie، حنا نشروهم moins cher ونبيعوهم moins cher، rien à dire مع شراكم تشوفوا في المحلات. على بالكم باللي les produits bio ça coûte cher هنا في اوروبا. راكم تشوفوا ها les produits تاعنا متستين من طرف اطباء، bio. عندنا la signe هنا تاع باللي bio، مخدومين بالاعشاب ما شاء الله. اللي بغات تخدم على روحها لا بغات تزيدي 5 اورو، 10 اورو في روحك وماشي خساره، تزيديها في ولادك ماشي خساره. كاين ناس هنا معانا ما شاء الله، اللهم زيدوا وبارك، اللهم يرزقهم اكثر على حساب جهدهم، يربحوا اكثر ما تخدمي نهار كامل في ال ménage ولا caissière ولا تخدمي. كاين ناس راهم يخدموا يخلصوا معانا اكثر من الاطباء. امنوا ولا قعدوا، امنوا ولا قعدوا، كل شيء بالدليل، كل شيء بالدليل. هذه هي راس المال البنات، هذه هي راس المال، هذه هي تدخلي بها وتدخلي مبالغ. هذه وصلوا بها حتى يخلصوا 15,000 اورو، 10,000 اورو، 7000 اورو. هذه عمركم ما تشوفوها. ما شاء الله même les produits، ما تقولوا لا les arnaques لا والو. ها مينا les produits قدامكم. هاي البارفان تاعي، هذه بارفان تاعي انا باش نوريكم. ها les parfums، ها البارفان. المهم ما نقدرش ندير. ها البارفان هذه تاعي انا، هذه Scandal، هذه L'Interdit Givenchy، هذه GXIG 1961، دير 200 et quelques في المغازات. راكم عارفين Scandal شحال دير. لا ما شاء الله، ça sent bon. تاع رجال 35 يجوا على هذا الشكل، تاع النساء في ال bleu، تاع الرجال في ال noir. المهم عندنا les produits ما شاء الله، نوريكم هنا les produits. قلت لكم ها نشرو لولادنا، نشرو. عندي هذا par exemple صابون الوجه، هذا صابون اليدين، هذه زيت ال citron. هذو اللي عندهم les taches في الوجه، اللي عندهم les taches، عندهم l'acné، les taches تاع l'acné اللي عندهم. هذه زيت ال rose de Moscou، زيت ال rose de Moscou مليحه اللي عندهم les taches brunes، يعني les taches، المهم les taches تاع الحب ولا لاك ولا الكنف ولا هذاك الشيء. هذه زيت ال citron، هذا masque ال aloe vera. هذه فيها l'arnica par exemple تقرصك ناموسه ولا ولادكم يطيحوا، انا هذو ما يخطونيش من الدار. هذه la gamme تاع l'acné. المهم ال cadeau هذو تاع الناس، les commandes تاع الناس. هذا cadeau تاع وحده عروسه. ما شاء الله les produits تاعنا واعرين، ماشي حاجة اللي تحشم، حاجة top des tops، efficace، متستين من طرف الاطباء. ما عندكم ما تهضروا، يعني ما كاش حاجه. عندنا نظارات كذلك، ماركة تاع نظارات معروفه، plusieurs marques، c'est pas غير ماركة واحده. المهم هذو هما les produits. مكياج، عندنا مكياج طبيعي، ما يقولك لا مخدوم لا من الحلوف لا من الفكرون. المهم سمحوا لي، على بالي راكم تضحكوا عليا. عندنا les faux cils، les produits تاعنا ما شاء الله. الحاجة اللي تخلينا نهضر بهذه الحرقه، الناس يروحوا يخدموا ويكسروا ظهورهم وقعوا، كاين خدمة قدامهم فيها الربح ما شاء الله، فيها الربح اكثر ما تتصوروا. تصوروا هذه la commande اني رابحه فيها، شحال راني رابحه فيها؟ حتى تقريبا ما شاء الله، اللهم زيد وبارك، حتى 200 300، ما نقدرش نقول لكم exact. لكن هذه خدمتي الحمد لله رزقا حلالا طيبا، ما هي لا شركة هرميه. كان اللي يقول لك شركة هرميه، انا خدمت في الشركة عبر انترنت، لكن كي صبتهم هرميين خرجت منهم. المهم شركتنا les produits efficaces، ماشي حاجة اللي تحشم، les produits رخاص و bio و efficaces، هذا اهم شيء. يعني تمدي الحاجة وانت رافعه راسك. c'est pas ال parfum اللي يقول لك c'est pas deuxième choix، premier choix فقط. الشركة ما تشريش la marque، على بالكم باللي كي اي شركة تشري la marque، كي نروحو نشرو اي بارفان نخلصوا la marque و l'emballage. احنا الشركة تاعنا تشري la recette فقط، la recette فقط، هذا هو. احنا نخلصوا la recette، يعني نخلصوا الصح، ماشي نخلصوا غير l'emballage و n'importe quoi. احنا مش رايحين نتصوروا مع القرعة ومانش رايحين نديروا مع ال flacon، ماناش رايحين نشدوها راح ترقد معانا، نشدوها هكذا ولا نصوروا بها ولا شادينها tout le temps. احنا فقط نستحقوا البارفان، ابا واش نديروا بال flacon. المهم هذو هما les produits تاعنا. ان شاء الله اللي عجبتها الخدمة وبغات تفهم اكثر بالدليل تدخل لي الخاص، راح نحط لكم الرقم في هذا الفيديو ولا في التعليقات. اللي حبت تكونتاكتيني ونزيد نفهمها اكثر على هذه الخدمة، مرحبا، على الراس والعين. وراح ندخلوها جروبات، عندنا les formations tous les jours بالمجان، طريقه كيفاش تخدمي، كيفاش تقراي على les produits، لخاطر هذو les produits باش تمديهم للناس لازم تقراي عليهم، لازم تاخذي معلومات عليهم. حنا عندنا les formations tous les jours بالفرنسي وبالعربيه، نمدو نعلمو كيفاش تبيعي، كيفاش تهضري، كيفاش تطلعي في الشركة. ما شاء الله شركة اروع شركة شتا خدمت فيها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولو انه je sais pas لا فهمتوني ولا ما فهمتونيش، سمحوا لي اول مرة ندير فيديو على المباشر واول مرة ندير live. واللي محتاجه اي حاجة وعجبتها الخدمة مرحبا.